يتصف الشيف المتمرس بأنه من يقدم لمتابعيه الوصفات التي تعكس ثقافة المجتمع ويقدم لهم ما يرضي جميع الأذواق. هي حالة خاصة وفريدة وصلت إلى أعلى درجات النجاح بمجهودها وموهبتها في فن الطهي. إنها منال العالم. هي فلسطينية الأصل وأردنية الجنسية، عاشت فترة طفولتها في المملكة العربية السعودية. كانت تهوى الطهي منذ نعومة أظافرها، وعند دخولها المرحلة الإعدادية كانت تعشق حصة التدبير المنزلي وتستمتع في حصة الطهي وتجهيز الطعام، كما أنها كانت تهتم بزي المطبخ المطلوب في الحصة، وكانت تحافظ عليه كثيرا ودائما ما تتركه نظيفا ومرتبا. وكان لوالدتها الأثر الكبير في صقل موهبتها في فن الطهي، حيث أنها كانت تشاركها في إعداد الطعام وتسمح لها في إعداد الحلويات الخفيفة مثل الكيك وبعض أنواع البسكويت. وكانت والدتها تعلمها النظام والنظافة أثناء الطهي، ولازمتها هذه النصائح والتزمت بها حتى عندما كبرت. حصلت منال العالم على شهادة البكالوريوس في علم النفس من جامعة عين شمس في مصر في عام 1981. ولشدة حبها للطهي التحقت بالكثير من الدورات التدريبية المتخصصة في دورات فن الطهي، مثل دورات تزيين الكيك وصناعة المعجنات، كما حصلت على دروسا في المطبخ الصيني والفرنسي. وهي محبة للقراءة كثيرا، وكان الكتاب يلازمها في أوقات فراغها، فتعلمت منه الكثير في عالم الطهي. بعد زواجها تشجعت منال العالم لكي تصقل موهبتها وتقوم بعمل تجارب لأطباق جديدة، رغبة منها في التعلم والتفنن. وكان زوجها ووالدة زوجها من أكثر المساندين لها، حتى وصلت إلى ما وصلت إليه الآن من شهرة وإتقان وجودة في فن الطهي. أقامت منال العالم فترة من الزمن في الكويت، وبدأت حياتها العملية في عالم الطهي عام 1995، حيث كانت تقدم دورات متخصصة في فن الطهي منذ عام 1995 إلى عام 2002 في عدد من أكبر الفنادق في الكويت. ثم أسست شركة خاصة لها، وهي شركة متخصصة في الدعاية والإعلان عام 2000. كما كانت تقدم دورات تدريبية أيضا في الشركة في الفترة ما بين عام 2002 إلى عام 2007، بالإضافة إلى دوراتها المتخصصة لشركة بانسونيك وبنك الكويت الوطني. نظمت منال العالم العديد من مهرجانات فن الطهي منذ عام 1993 وحتى الآن، مثل مهرجانات شركة نستله وأمريكانا وغيرها من الشركات المرموقة ذات الصلة. دخلت منال العالم إلى الميديا من أوسع أبوابها، فكان أول برنامج تلفزيوني لها في تلفزيون دولة الكويت عام 2002، والذي كان بعنوان تسلم إيدك. ثم انتقلت إلى قناة الMBC، والتي فتحت لها أبواب الشهرة من خلال برنامج مطبخ منال العالم، والذي قدمته وأعدته بنفسها في عام 2003. وفي عام 2004 قدمت وأعدت برنامجها الثاني على القناة ذاتها تحت عنوان رمضان كريم وخفيف، حيث أنها كانت تعد أطباقا رمضانية متنوعة. وبعد انتهاء عقدها مع قناة الMBC تعاقدت مع تلفزيون الرأي الكويتي على برنامج سفرة منال، وهو أيضا من إعدادها وتقديمها، وكان ذلك في عام 2005. أما في عام 2006 تعاقدت على برنامج أسرار منال، والذي عرض على تلفزيون الرسالة. وفي خطوة جديدة زادتها شهرة وتألقا، اشتركت في لجنة تحكيم برنامج النجم الشيف، والتي عرضته قناة الMBC في عام 2007، وهذا البرنامج شكل لها نقلة نوعية في عالم الميديا. تقدم منال العالم حاليا برنامجا على قناة أبو ظبي الفضائية بعنوان مطبخ منال العالم، وهو برنامج يومي تقدم من خلاله أشهى أطباق الطعام العربية والغربية، بالإضافة إلى نصائح في فن الطهي والإتيكيت. من مؤلفاتها مجلة المطبخ، مجلة تصدر كل 3 شهور، كتاب وصفات في بطاقات، كتاب 100 وصفة بسكويت، مجلة وصفات مش معقولة، كتاب وصفات شهية، كتاب الطهي بالميكروويف بانسونيك، كتاب أرز المهيدب. وفي الختام لكم مني أطيب الأمنيات، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.